تغيرنا فينا شرير. ما تقلقش ما تقلقش. شريف انا هستناك بره. يا عم تعالى ما فيش حاجه ما تقلقش. طب انت سامع صوت الرياح دي؟ ما المكان ريحه حلو. ايوه بس ما فيش هوا بره خالص. بصوا هنا بحري. ايه الدوشمه اللي انت جايبنا فيها دي يا شريف؟ يا ميت يا ميت. يا نهار ازرق ده لسه طالع من علبه الشكمان طازه. مين؟ انا شريف. شريف مين؟ احمر على ابوها بطيخ. احمر على ابوها بطيخ. ايوه افتكرتك يا نجم. قمر يا باشا. عايزينك في مصلحه كده رفيعه هتاخد فيها قرشين حلوين. عناية يا باشا. عايزين نتفس الشنطه دي في عربيه. شنطه مين دي؟ لا مؤاخذه دي شنطتي انا يا عم الله يرحمك. بالنسبه لي يا اخويا انا مش فاهم حاجه. في حاجه يا استاذ؟ واقف هنا ليه؟ عايز حد يا استاذ؟ الاثنين متفضضين. افتح مين فيهم؟ اهدى انا هعرف لك حالا دلوقتي. ايه جعان ولا ايه؟ سجاير. اوكي اوعى تنرفز نفسك. حالا هعرف لك اللي انت عايزه. اهدى يا استاذ. الو ما انت بتتكلم زينا اهو. مالك يا جيزه؟ بقول لك ايه؟ شيل العربيه بدل ما هشيلك من هنا، تفهم ولا لا؟ وانا كل ما اكلمك تولع السيجاره. انت مش عارفني؟ لا مش عارفك. انا ممثل وانا سايس. العربية دي مرسيدس. لا والله. يخرب بيت برجلك. أحمر على أبوها بطيخ. أقول لك أنا صبرت عليك هشيلك من هنا وربنا. لا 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 مش ممكن. هو يا عم. لا مش هو. والمصحف هو الممثل. يا عم مش بهله. لا لا هو استاذ شريف. الشريف انا اسم العمور. ايوه بطيخه مش ممكن. هو يا عم قلت لك والله العظيم. وحضرتك برضه حضرتك. لا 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 مش انا. لا لا ممثل حضرتك. نفسي امثل. لا مش انا بجد والله. لا مش طب بعد اذن حضرتك ممكن بس تصوري مع استاذ شريف بعد اذنك؟ ماشي اتفضل. انا اسف يا استاذ بطيخ اللي معرفك جالك. يوه انت يا عم قوم قوم. انت هتنام لغايه العصر. يا بابا في ايه؟ في ايه؟ الساعه بقت واحده الظهر. طب وايه يعني يا بابا؟ يعني مش هيام امها عازمين على الغدا؟ يوه الغي يا بابا الغي الغي. الغي ايه؟ ده انا ميت من جوع وما فطرتش الصبح. قوم قوم قوم. خلاص يا بابا. ايوه ما هو ايه. يلا يا بابا انا جاهز. هتروح كده؟ ايوه بابا هروح كده. لو مش عاجبهم بيسيب بعض عادي جدا. يا ابني انا عارف انك كاري بس ما يصح. لا يا صح يا بابا انت اللي دبستني في الجوازه دي. لو مش عاجبهم انا. طب تعال تعال خلاص روح كده اهو الباب في وش الباب. بس حتى تص وشك بشويه ميه. بعماصي ولا لا؟ ما بابا قول بعماصك بعماصك. خلاص هم هيقولوا عليا هنا يا معمص. هيقولوا لك انت. تعال تعال يا معمص تعال امشي. كله كويس. بتهيألي صوفيا كده شديدة اليوم. ماما كويس ده كويس بنت. طيب اتحسنت. حاضر حاضر. ثانية واحدة ثانية واحدة. شاي مظبط؟ زي القمر يا حبيبتي. يا حبيبتي يا ماما أنا فرحانة فرحانة جدا. وأنا كمان يا حبيبتي. ربنا يسعدك يا رب. يا ماما مش وقته هيجوكي. يروحي افتحي بقى على ما حدش يبقى. يا ماما يلا ثانية. يا مالك متوترة ليه بس؟ أنا اللي متوترة برضه. أهلا وسهلا. مساء الخير. مساء النور. الاكل جاهز. جيتوا فقدوا. اتفضل خش. اهلا وسهلا. اتفضل. هشوف هيام وارجع على طول. يا ريت ما تتاخريش انت. مش عيب عيب. الناس يقولوا علينا ايه؟ ما يصحش يقولوا علينا مفاجيع. يا رب يقولوا مفاجيع علشان نفركش ونخلص. ده وقت الكفته. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. على مهلك يا حبيبي. الولد اللي هيروح مني.
كفته وحيد. بحبها بس مش للدرجه دي. تلوش تلوش ده الموبايل الموبايل. طب خلصنا ليه؟ الو الو الو. ايوه وحيد. هاي اخبارك ايه؟ انا الحمد لله كويس. انا عايزه اقول لك في حاجه غريبه جدا حصلت. انا لقيت الشنطه في عربيتي. اه بجد؟ لا انا رايحه النادي العب سكواش. سكواش؟ مش ممكن. ده ايه الصدفه الفظيعه دي؟ ده انا مولود في ملعب سكواش. ايه ده انت بتلعب سكواش بجد؟ اه طبعا. مش عايز اقول لك ده احمد براده هريني بزيادات على الموبايل عشان العب معاه. لا لا طبعا ما ينفعش العب معاكي انا، يعني لازم العب مع مستوى اعلى من كده. طبعا العب مع المدرب بتاعك طبعا طبعا. خلاص انا مسافه السكه هكون عندك. عايزك بابا عندي ماتش مهم جدا. ها السفره جايه. ماتش ايه اللي ابن حضرتك بيتكلم عليه؟ هو فاكر نفسه زومبيطه؟ اكيد نيلي كريم. نيلي كريم تاني. انا بقى المياه دي حايف اتصيف. هاي نيلي تعال. اوكي هاي نيلي. هاي وحيد. ازيك عمرو؟ زميلي بنتمرن مع بعض. عموره كابتن عمرو. اوكي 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 اوكي. وحيد قال ان هو بيلعب سكواش جامد قوي، يعني هو قال لي كده. اسيبكم تلعبوا مع بعض شويه. عمر مطهولك. عموره فينك؟ قلت لك كابتن عمرو. اوكي انت بتعرف تلعب سكواش بجد؟ العب سكواش؟ امال ده لبس الشطرنج ولا ايه؟ هنشوف. باي. معجبين. ربنا يكون في عونك. ربنا يكون في عونك انت. انا عايز اعرف بقى انت ليه عملت كده؟ اكلت شطه والشطه دمرتك. قلت لي بتعرف تلعب سكواش وانت شكلك عمرك ما مسكت مضرب في ايدك. علشان اول مره احب بجد في حياتي. المره الوحيده اللي